It's our strangest feeling, feeling this way for you. There's something the way you move, something the way. فيلا فخمة للبيع بمدينة علي، تحديدا منطقة كتاني، مع برايفت جيتد انترنس. منطقة بتتميز بمناخها المعتدل صيف وشتاء وطبيعتها الخضراء. مساحة الفيلا 2000 متر مربع على أرض 3000 متر مربع، مؤلفة من 4 طوابق وأوتدور سبيس واسع 2500 متر مربع، بيتضمن جاردنز، سويمينج بول، تنس كورت وجاكوزي. درايف واي واسع للسيارات داخل المساحة الخارجية من الفيلا. من أبرز المواصفات بالداخل: إليفيتر، 3 سويتس، كل سويت مؤلف من غرفتين نوم، ليفينج سبيس مع تراس واسع وكيتشن خاص. الطابق الأرضي مخصص للباركينج، انترتينمنت والإيفنت. الطابق الأول صالون وداينينج مع جاست بيدروم، أما آخر طابق ليفينج سبيس. فيو خضر وجبل ما بينحجب من أي نقطة بالفيلا. موقعها بعلي على بعد 15 دقيقة من بيروت ودقائق قليلة من الطريق الرئيسي. راس الجبل فيلاز ريزيدنشال بروجكت بمنطقة راس الجبل علي، مقابل تلت لثلاث تمانات على ارتفاع 888 متر عن سطح البحر، وبيمتد على مساحة أرض 18000 متر مربع. مؤلف المشروع من 13 فيلا، مساحتهم بتتراوح بين 800 و 1200 متر مربع، وكل فيلا مؤلفة من طابقين أو 3 طوابق. جيتد بروجكت آمن وخدمات عديدة مأمنة، سيكيورتي ومينتننس تيم 24/24. كل فيلا مستقلة تابع لها برايفت جاردن حوالي 1000 متر مربع، مدخلين وباركينج خاص. من أبرز المواصفات: برايفت جنريتور، إليفيتر بكل فيلا، تجهيز تشمني وسويمينج بول، ميدز روم ودرايفرز روم. راس الجبل فيلاز بمدينة علي قسم كبير منه جاهز للسكن. بحاوط المشروع مساحة خضراء وحوالي 2000 شجرة داخل المشروع، مع فيو على البحر والجبل. I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. ليمار فيليج جيتد كوميونيتي بكسروان، تحديدا ساحل علما، كاشف عخلية جونية وخضر جبل حريصة. مشروع بيمتد على مساحة أرض 15000 متر مربع، ومساحات الأبارتمنت بين 175 و650 متر مربع دوبلكس. بروجكت بمنطقة سكنية رايقة وبنفس الوقت قريب من أهم المستشفيات والمدارس والمراكز التجارية والسياحية بالمنطقة. من أهم المواصفات: installed cooling و heating system، kitchens و bathrooms أوروبية، بالإضافة لخدمات عديدة مؤمنة بالمشروع، من أهمها أمن وصيانة 24/24 بكلفة 12 دولار بالمتر، private gym، outdoor pool و multi-purpose hall. ليمار فيليج بروجكت جاهز للسكن والتسليم، underground floor للباركينج والستورج، وباركينج إضافي للجوف.